صباح الخير، شلونكم؟ شخباركم؟ أنا سند ياباني. الحين الساعة 6:30 الصبح. توني قايم، مو توني، يعني قبل 30 دقيقة، 30 دقيقة. قمت أنزل لتحت، أنزل للطابق الأرضي، أنزل تحت وأشرب ماء، يعني شربت ماي، كليت جبنة، وشنو سويت بعد؟ تكلمت مع أبوي، سلمت على أمي، وشنو سويت بعد؟ ورجعت هني، رجعت فوق ورتبت بطانية، والحين قاعد بالغرفة اللي دايما استخدمها لما انام واشتغل. زين، ايه، سويت بعد رتبت معون، يعني مواعين اللي غسلوه أمس ليل. حلو، أمس الليل كليت، شو اسمه، كليت، تعشيت سمك نوعين، سمكات نوعين، واحد سلمون وواحد بوري. شلون أقول بالإنجليزي وبالعربي؟ ما أدري. إيه، كذي كليت، وبعد عيش miso soup، يعني صراحة يعني إيه، عجبني، يعني عجبوني. حلو. الصراحة أنا أحب اثنينهم، بس خصوصا جلد السمك و تعرفون يعني دم، جزء دم السمك، يعني اللي هو أسود، بيكون بعد ما ينطبخ أسود. هذا هني الجزء ذاك الجزء جزء وايد طري، وايد طري، يعني أحبه وايد، يعني من كثر ما أتخيل السمك كله يعني هالجزء، يعني دم وجلد. حلو، زين، اليوم بلشت اليوم بشد حيلي وبسوي لي أقدر أسوي. فهذا حلقة الصبح، يعني تقرير الصبح، فنشوفكم إن شاء الله. هلا والله، شلونكم؟ ايش اخباركم؟ انا سند ياباني، ادرس عربي. اليوم الحين الساعة 3 الظهر، فبصور حلقة الظهر، يعني تصوير حلقة الظهر. زين، كل غيوم غيوم غيوم، أيام هذه أيام غيوم، أنا ما أحب، يعني من رجعت نارا، من رجعت بيت أهلي، منطقة بيت أهلي، كل يوم غيوم إيه، من قبل 3 أيام رجعت. والله يعني أشتاق جو حلو، أشتاق جو شمس، يعني أبي أطلع أصور، بس يعني غيوم، ما أبي أطلع، وشوي برد، لا، يعني ما أحب. عادي يبرد، يعني الجو بارد عادي، جو يكون غيوم عادي، بس غيوم ما أحب، غيوم ما أحب، يعني ما لي خلق أطلع. زين، واليوم الصبح رحت مكتب بريد و أعطيتهم مو هدية، يعني أعطيتهم أغراض اللي أبي أرسل للكويت. رديت وسويت الشغل بالبيت، والظهر الساعة 1 سويت دوام بزوم، أدرس اللغة، يعني اللغة العربية، يعني أدرس عربي حق ياباني. زين، فبس خلصت الدراسة، يعني خلصت ال class. تعبت شوي، يعني حسيت تعب، يعني تعبت ونمت شوي، نمت تقريبا نص ساعة لنص ساعة كذي. فقمت الحين يعني مرة ثانية بلش شغل وشي، كذي صاير الظهر، حلقة الظهر. فإن شاء الله باكر شو اسمه، الجو بيكون حلو، فبطلع وأصور. والله يبيله، ونشوفكم بعدين إن شاء الله. هلا والله، شلونكم؟ شو اخباركم؟ انا سند ياباني. الحين قاعد امشي لمطعم، مطعم اللي بتعشى، مطعم اللي بتعشى اليوم مع ربعي. من زمان ما شفتهم، من زمان ما اشوفهم، يعني من تقريبا مدرسة ابتدائية. يعني هذا قعدة اليوم يعتبر شو اسمه، اجتماع أصحاب أصلا من زمان، أصحاب قديمين، زين، من قديم. الحين قاعد أروح مطعم اللي موجود قدام المحطة، محطة اسمها كاكوري بار، يعني بار مختفي، بار مختفي، يعني مخفي ولا مخبي. زين، فقاعد اتمشى يعني، ووايد يتمطر، الظاهر مبين قاعد يتمطر. وأتوقع راح أتأخر شوي، أتأخر يعني موعدي شوي. مطر ما أحب، يعني أقدر لو ما كان ما يتمطر قدرت أروح بالسيكل ناري، بس يعني أمشي. بيتي بعيد عن المحطة اللي قريب، تبعد 3 kilometers، 3 كيلومترات عن المحطة. مشكلة والله. فالحين شوي أسرع أمشي، يعني أستعجل. مطر، كنت بالكويت ومطر نادر حيل نادر، بس يعني بالشتاء شهر آخر مطر شهر 3 بالكويت، شهر 3 وخلاص، يعني ما يتمطر لين توقع شهر 10، 10 يعني ويا ما يتمطر، ما يتمطر 7 ولا 8 شهور، مصدقين؟ يعني غريب والله، شلون. بس شيء عجيب إن تمر يدربونه، يعني تمر يقدر يكبر، عرفت؟ حتى لو ما عندهم مطر ماي، هذا شيء عجيب والله. يبيله أزرع تمر باليابان، أزرع يعني نخل تمر. بس كنت يعني كنت أدور على معلومة ب ChatGPT وطلع لي إجابة إنها ما يعني ما نقدر نربي تمر. ليش؟ طبعا الجو غير، يعني غير وايد وايد، غير عن العرب، الدول العربية. الجو غريب والله. زين، إيه. والله أحب التمر وايد، أحب تمر، أحلى شيء بالدنيا. باقي لي 10 دقايق، بعد 10 دقايق وبتأخر، يعني أتوقع ممكن أوصل على الوقت ولا ما راح أقدر؟ إن شاء الله أوصل. ترى أنا كليت شوي already، يعني إذا كليت وايد بالمطعم أتوقع راح يكلفني وايد، ف شوي كلت. حلو. وانتو شنو تعشيتوا؟ اليوم راح شو اسمه، راح هي مدرس اللي درسني، يعني درسنا بالمدرسة الابتدائية، اسمه كويزمي. هو كان طيب طيب هيك طيب وايد ممتع للشخصية. بس الصراحة قابلته قبل شهرين ولا ايه، اتوقع شهرين ولا 3 اشهر. بس زين، يعني شكلي راح اوصل على الوقت، الحمد لله. يعني أنا كنت سريع هناك، يعني قدرت أتمشى سريع أسرع من ما توقعت. حلو. بس شوي عور شو اسمه، عور قلبي، عور بطني، ما أدري ليش، بس يلا عادي. الحين قاعد أمشي يم القاعة اللي رحت له لما ناسبت حفلة حق اللي عمره 20، عمره صار تو 20. زين، مو متأكد اللي قاعد أروح له صدق، يعني صدق نفس المطعم اللي دزولي يا ما أدري والله، بس هذا أتوقع شنو برا المختفي. الله يسلمكم، شخباركم؟ أنا سند ياباني. توني خلصت. خلصت وقاعد ارجع للبيت. خلصت اتعشى، يعني استانست، بس طولت، طول عشاء. الساعة الحين 11:30، وباكر لازم أقوم الساعة 7:30، يعني في دوام في دوام الساعة 7:30 بزوم. باكر شو اسمه هذا الدوام، أول مرة أدرسها عربي، يعني ضيف جديد، يعني ضيف جديد عمره أتوقع عمره تقريبا 11، يعني لسه في مدرسة ابتدائية، يعني صغير، بس يبي يدرس عربي، بدرسه عربي زين. بس وايد بكر الصبح، فلازم أقوم، يعني ما يصير أصحى متأخر صراحة. حلو، إن شاء الله هو باكر بروح مع أهلي، يعني مع أمي وأختي للمجمع، للجمعية، جمعية عشان أشتري برد باسكن روبنز. يعني أمي عندها ورقة، يعني شنو أقول، كوبون، يعني بنجيب برد، يعني 3 6 بردات وبرجع. و شنو بعد؟ توقف، شو اسمه، توقف المطر، والحين ما داعي، شو اسمه، شو اسمه، مظلة. بس تأخرت حيل، يعني أنا صراحة ما أبي يعني أسبب لهم إزعاج، وأنا شو اسمه، أنا راجع البيت متأخر، صراحة ما يصير. كنت برجع أبكر، بس ما قدرت، يعني في أجواء ما أقدر أرجع فيها. والصراحة يعني صدق استانست سوالف معاهم ومع ربعي اللي تعرفت من زمان، يعني تعرفت عليهم من زمان في مدرسة ابتدائية. وسمعت سالفة وايد تجذب اهتمامي، يعني مثلا شو اسمه، واحدة من ربعي كانت علاقة حب مع شو اسمه، مع واحد، بس هذا واحد غني و حلو. يعني كان اول علاقتهم زينة، علاقتهم زينة والله، يعني بين مو بس بين الاثنين، بل شو اسمه الأهلين، أهلهم عائلتهم وعلاقتهم زينة. بس آخر شيء يعني صار مشكلة، صار مشكلة. شنو مشكلة؟ المشكلة اللي هي شو اسمه جدة، يعني جدة جد لي شو اسمه جد لي لها علاقة ما، يعني شنو أقول، جدة جد حبيبها غني والله، يعني سوى ثروة، يعني سوى الفلوس كبير، مبلغ كبير، بس يعني بس جيلة مو يعني مو يستلم، مو استلم من جيل القديم، يعني سوى فلوس، سوى النقود، ملك جيلة، بس جيلة يعني جيلة واحد. فعنده تفكير قديم، عنده تفكير قديم، ما يصير يعني ما يصير حفيدهم، حفيدة، أحفاده مثلا تزوجون جنسية مو أصلية يابانية. فعلا واحدة اللي هي من نبعي، يعني كنت أقابلها، فعلا مو ياباني، مو ياباني أصلي، يعني شوية دم من كوري، كوري ولا صيني، أتوقع كوري، يعني شنو أقول، أمها أول تزوجت الكوري، ف جابتها، عشان كذي هي مو يابانية أصلية. ف جدة ما يعني ما يرضى، يعني ما رضى، ف رفض الزواج. ف واحد يعني الرجال اللي كان له علاقة حب معها، كلمها وهو يبكي، هو يبكي، يعني ما يقدر يتزوج معها، ما يقدر يتزوجها. صراحة قصة حزينة، قصة حزينة. شنو هذا يعني؟ والله تفكير قديم ومو حلو، تفكير قديم صلب وما يتغير. بس ترى وايد شو اسمه، شنو أقول، وايد ناس اللي ناس اللي جيلهم قديم، زين. وايد ناس جيلهم قديم. يزورهم قديم. عندهم تفكير كذي قديم وايد، قديم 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 قديم، يعني جيل الحرب، جيل الحرب، جيل الخمسينات والستينات كذي. زين، فهذا الصراحة هاي اندهشت وانصدمت، كنت مصدوم ما اسمع، كنت مصدوم ما اسمع هالقصة. زين، ففي قصة ثانية، قصة شو اسمه، قصة خليني اتذكر، خليني اتذكر. هي قاعد تشتغل freelance، يعني قاعد تشتغل يعني حلاقة، تدرون حلاقة، يعني شغلة، يعني وظيفتها تقيس شعر الضيوف. زين، كذي يربح المال. حلو، كذي freelance، مو ما تتوظف، بس freelance، يعني عندها عقد معهم، مع الشركات وشي. بس تبي تبطل فرع، مو فرع، يعني تبي تبطل يعني حلاق مالها، يعني مكان حلاق. و تذكرت القصة. هي أبوها القديم، أبوها اللي قبل فشل، وفشل في شو اسمه، فشل في فلوس، يعني فشل في شغل، و طلقوا، يعني أمها، يعني انفصل بين أمها وأبوها، انفصل، يعني طلقوا. راحت مع أمها. ليش فاشل؟ ليش؟ شلون فاشل؟ شلون فاشل أبوها؟ هذا ترى خدعة الفلوس، خدعة، هي خدعة، يعني طاح على خدعة. زين، خدعة اللي يعني وقتها كان كورونا، كان كورونا فيروس ينتشرون. و لحظة، تقريبا وصلت البيت، ف أوقف أسولف، وإن شاء الله بكمل باكر. مع السلامة.